السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم. مرحبا بكم فيديو معنا جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا غنتكلموا على ستوندار تليفونيك اي بي جراند ستريم، وهذا بي بي اكس اي سي ام 6202. هذا كيدير دو لين انالوجيك، وغنخدموا هاد بوست اوبيراتور جي اكس بي 1628، واحد بوست اي بي حتى هو 1610 جي اكس بي 1610. اللي غنشوفو اليوم غادي نشوفو لي ريغلاج دو باز وغنشوفو ديكلاراسيون ديال لي زيكستونسيون، كيفاش غنديكلاريو لي زيكستونسيون. هذا كيجي بار ديفو في بروتوكول كومونيكاسيون تي سي بي اي بي، كيجي مريقل على دي اتش تي بي. اذا نبرونشيوه مع السيكتور ونبرونشيوه مع الروتور باش نشوفو لادريس ديالو. اول خطوه غناخدو هاد اليو سي ام 7202 ناليمونتيوه ونبرونشيوه مع الروتور. انا غنديرلو هنايا واحد لا لين انالوجيك دونطري 1، نعملو لا لين ونبرونشيلو الكابل ريزو، غنبرونشيلو الكابل ريزو في الوان ماشي في اللان. الا كنا غادي نخدموه مع نكونفيغوريوها مع البي سي ديريكتومون غنعملوها في اللان، في الروتور غنديروه في الوان هيدا ناليمونتيوه، نتسناوه يرو ديماري يشد لادريس اي بي من عند الروتور. ها هو كيروبوتي، نتسناوه يديماري. الا كما كتشوفوا لادريس ديالو هي 192.168.124. نمشيو للبيسي، البيسي بيان سور غيكون كونيكتي، نطابيو لادريس 192.168.124 ونطابيو نو اوتيزاتور هو ادمين، ومودو باس راه كيجي في الظهر ديالو بار ديفو، كيجي في الظهر ديالو مكتوب. نعملو المودو باس. اول خطوه خصنا نبدلو المود باس كما هيدا، كما كتلاحظوا كنعملو لونسيان مود باس وكنعملو نوفو مود باس جوج مرات، وكنعملو واحد ايمايل ديال ريكوبيراسيون دو مود باس الا عندنا مود باس باش ما نعملوش شي ريسيت، ونعملو نيكست. انا ديجا عندي مكونفيغوري، انا كنوريكم بهاد الطريقه وصافي. هادي كتجي بار ديفو في الروتور، خصنا نردوها نسويتش، ضروري نسويتش دي اتش سي بي كما كتشوفوا هي هذيك التايم ديال لا ريجيون. كنسيليكسيوني غرين -1، كنكونفيغوريو لا فورما ديال لا دات، كنعملو نيكست وكنمشيو. هادو هما لي زيكستونسيون لي نيميرو دو بوست اللي كيبروبوزي لنا، هو كيبروبوزي لنا دائما 5 من 1005. الا لاحظتوا تما كريت نمبر 5 5 دي بوست غيكري لنا هو 5 دي بوست كيبداو من 1000 حتى 1004 5 بوست. كنعملو نيكست وكنمشيو نترانك الروت. هادو غادي نهضروا عليهم من بعد بفيديو خاص ديالهم صافي. كنعملو نيكست وكنعملو سيف و ابليكي وكنخرجو، كندخلو اون اوتر فوا بلو مودو باس اللي كرينا جديد. كنفيريفيو لي دوني اللي عملنا مسبقا، كنفيريفيو لي دوني اللي عملنا واش هما هادوك، لان ما خصناش نغلطو في شي حاجه. صافي نعملو سيف. غادي يخرجنا طبعا، غيخرجنا من هذا لان غيبدلو مود باس. نبريباريو لي بوست نعمل لهم لاليمونطاسيون ونبرونشيو لهم حتى هما الكابل ريزو ديالهم في اللان ماشي في بيسي، في اللان هيدا كما هيدا. نبرونشيوهم حتى هما مع الروتور، نخليهم يديماريو ويشدوا واحد لادريس اي بي حتى هما كيجيو بار ديفو. الا لاحظتوا ديك الايقونه ديال الريزو راه طافيه، ندخلو بيسي ونمشيو الكونفيغوراسيون ديال نفيريفيو بعدا ديك لي بارامتر اللي درنا واش هما هادوك. الا لاحظتوا اللان هنايا شاعل، انا ديجا مديكلاري بدو لين، هي هذيك ومن بعد تما ديال دو لين ديكلاريتو من قبل. نمشيو
اكستونسيون او نمشيو اكستونسيون. الى لاحظتوا هما ديك لي زيكستونسيون اللي كرينا 5، ولكن انا ديجا عندي واحد دو بوست هما تما شاعلين اونفير. انا غادي نمسحهم باش نعاود معكم الطريقه. انا مسحتهم هادو بوست لي بوست قدامين كانوا عندي مديكلاريين. الى لاحظتوا عطاني 5 لي بوست اللي كريا لي هو. الا بغيت ناجوتي كنعمل اد وكان اجوتي لي بوست. مثلا عندي غير 5 لي بوست صافي هما اللي غادي نحتاج هنايا. كيبداو 1001 ايتترا. طبعا ديك 1000 هادو من بعد نشوفو كيفاش نغيروهم نعملو ارقام صغاري مثلا 10 ولا 20. نمشيو نيتورك سيتين نشوفو داكشي واش باقي هو هذاك صحيح. اذا هو هذاك كما قلنا هو في السويتش، هادي ضروري خاصها تكون في السويتش. كذلك هذا بدي سي بي اذا سي بون مزيان. نمشيو نبالو ادد فيتشر، نمشيو نزيرو كونفيك. هاد زيرو كونفيك وغنعملو سكان لي بوست اللي كاينين في الريزو. كنكليكيو تما ادد وكيطلع لنا هاد الطابلو هذا. كنخليو بينغ، كنسيليكسيونيو بينغ وكنكتبو هنايا في هاد الكارو هذا كنكتبو 255 ونعملو اوكي ونخليوه يقلب على لي بوست اللي كاينين في الريزو. بيطلع لنا لادريس اي بي ديالهم. ناوي لاحظتوا عطاني جوج هنايا ولكن باقي ماشي مديكلاريين. هادو باقي ماشي مديكلاريين، باقي ماشي مسيزين. اذا عندنا دو بوست مع دو ادريس ماك كما كتشوفوا هيدا. دابا غادي ندخلو نختاروا شي واحد وغندخلو نموديفيو لي بارامتر ديالو وناتريبيو له واحد نيميرو دو ستاسيون مثلا 1000 ولا 1001 ولا 1002 مثلا. ندخلو نبوست مثلا هذا اختارينا هذا عنده 125 في الاخر. نكونفيغوريوه. نورمالمون كيديتيكتي هو كيديتيكتي حتى النوع ديال البوست كيديتيكتيه. ما عرفتش علاش ما ديتيكتاش هنايا. المهم ندخلوها له مانيوال نعطيوه نيميرو دو بوست اللي عندنا مثلا هذا هو طلع لنا بوست. دابا نعطيو له واحد نيميرو دو ستاسيون اكونت هذا عنده نخليو له 1000 ولا نعطيوه 1001 مثلا. هذا هو النيميرو ديال ستاسيون صافي ونعملو ابليكي. نعملو له واحد اكتواليزيوه ونروبوتيوه باش ياخذ لي بالو جدادين. دابا نعمل واحد روديماراج من البوست باش ياخذ لي بالو جدادين ونشوفو واش غادي يولي اونفير. غادي نمشيو لي زيكستونسيون نخليوه يديماري ونمشيو لي زيكستونسيون ونشوفوه واش ولا اونفير. نمشيو لاكستونسيون ونعملو له عاود اكتواليزي. الا لاحظتوا هو ولا اونفير. وندوزو للبوست ثاني عاود. دا سون ولا اونفير. نمشيو نموديفيو بوست سون باش ياخد لي بالو جدادين. بوست نيميرو باش الا لاحظتوا راه ديكلارا تما. نمشيو بوست السون موديفيوه حتى هو عاود نختاروا له لو نون ديالو السيري ديالو لا مارك جي اكس بي 1620 نختار هذا عنده دو اكونت. غنعطيوه اكونت نيميرو 1 باغ اكزومبل. نخليوه في ستاسيون 1000 وغنعملو سيف ونعملو اكتواليزاسيون اولا روبوتيوه. نعملو ابجريد ونروبوتيوه باش ياخد لي فالو جداد.
نمشيو لاكستونسيون. الا لاحظتوها هو حتى هو ولا اونفير. اذا لي بوست عندنا دابا اوبيراسيونيل بجوج بهم، ولكن ما كيدخلوا ما كيخرجوا. دابا غير لانتيركوم. بالنسبه لي زابيل اونطرون ولا لي زابيل سورطون غادي من بعد نعملوا عليها واحد الحلقه ان شاء الله في الفيديو الجاي. الا لاحظتوا هنا هذيك الايقونه د الريزو راهي شاعله دابا، سي بون مزيان. نقدروا نعملوا واحد لابيل انتركوم، نصوني على لو بوست 1001 باغ اكزومبل. نمشيو للبوست 1001 نجبروه كيصوني البوست 100. 1000 هو هذا بوست 100. كما كتشوفوا حتى هذا الريزو شاعل. حتى تما غتكون ان شاء الله فيديوهات قادمه ان شاء الله. ما تنساوش المشاركه والاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله.